شبعتوا نوم؟ انا ما شبعت. ليش ما شبعت؟ قوي ابوي ولا ارتحت في النوم. شخير قوي. طيب، ما ما اعرف في لكم انتم، واحد يقول شخير سعيد قوي والثاني يقول شخير ما ابوي قوي. طيب الليلة ان شاء الله تجربون النوم كلكم الاثنين على الارض عشان اوريكم. ها؟ والله ما ارقد. يلا يلا بسم الله توكلنا على الله. داخلين على العريس في الفندق، الله يتمم له بخير ان شاء الله، يهنيه بربيع. يلا يا كريم، توفيق منك يا الله، تيسير الامور يا الله. ربيع طبعا لا جديد كالعادة، متاخر متاخر متاخر. ان شاء الله تبارك الرحمن. يلا يلا امشي قدام امشي. وين دخل في الفنادق هذه مع يجيب على خير يا مخرج، اخرج عريس. السلام عليكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك على البركة يا ابو ربيع. ما شاء الله تبارك الرحمن، ملك الجمال، اسمه الرحمن يا ابو ربيع. ما شاء الله، وش هالزين وش هالزين، انت خطيت على الناس كلها. الله يحفظك. ما شاء الله. والله ما تطير الطيور. اذكر من الشيطان، اذكر الله اذكر الله. ما شاء الله. مبروك ان شاء الله تبارك. عريسنا يا بدر بادي غطانا يا كل سبوع، عريسنا يا بدر بادي ثلاث ليالينا السبوع، عريسنا يا بدر بادي ثلاث لياليك السبوع، عريسنا يا بدر بادي. ألف ألف مبروك يا بارك فيك يا ابو حشر، والله انك تستاهل كل خير. والله بغيت اقول عقبالك. لا ان شاء الله، لا تعود من بيس يا ابن الحلال، ورانا مشاغل ورانا امور، وانت رجال مقطع خير. عندك واحدة عن 10 حريم، ما ب10 100. كيف صلحت الامور؟ ايه هشوه منك اول، هذه امور انت ما تدري عنها. الحين من اليوم ورايح راح تعرف ان الكلمة هذه تجيب. تراني بشاورك كل اسبوع بتصل عليك، ما لك خلق. اخذ مشاورتك في بعض المواقف بعض التفاصيل. ابدا ابدا. انت خبرك كم سنة؟ ما هي بواجد، ما هي بواجد، ما غير 12 مدري 13 مدري 20. مخضرم انت. ايه مخضرم، وانت اصلا ما يحتاجك انت حتى حاجة تعكسها تمشي معك. تمشي معك. ان سلمت من الشياطين. هذا اللي طبع السيارات ولا تمشي معك. يا ويلك من مخلق ويلك، حصن نفسك.